السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. شايفين الملوخيه لونها اخضر ازاي والعرق بتاعها جميل قوي، بالرغم من ان دي كيس ملوخيه مجمده ومش ملوخيه خضراء. وطبعا محدش هيصدق لما تعمليها ويدوقها ان دي ملوخيه مجمده. تعالوا نشوف الطريقه. اول حاجه بجيب حله معايا وبحط فيها 4 كبشات من الشوربه. طبعا اي شوربه متوفره عندك، شوربه فراخ او شوربه لحمه المتوفر عندك. زي ما احنا شفنا 4 كبشات بالظبط، ولو احتاجت تاني ببدأ احط لها. طبعا الشوربة بتكون متبهرة، بس انا بحب اضيف لها مكعب مرق وبقلبها. وبعد الغليان ببدأ اجيب كيس الملوخية. شايفين الكيس اخضر وحلو ازاي؟ طبعا انا بحب استخدم انواع معينة من الملوخية اللي بجيبها من السوبر ماركت. هكتب لكم في الديسكريبشن او في الصندوق الوصف الاسماء اللي انا بجيبها. هبدأ اقلب، وطبعا سر التقليب يا اما بيكون بالمضرب زي ما احنا شايفين كده المضرب اليدوي، يا اما بالشوكة، بيدي نتيجة أفضل بكتير. أنا لقيت إن الملوخية عندي يعني محتاجة نخففها شوية، فضفت لها كمان كبشة شوربة. وفي تركة مهمة كمان، مش عارفة انتوا خدتوا بالكم منها ولا لأ، إن كيس الملوخية عندي ما كانش متجمد قوي. أنا خرجته قبل ما استخدمه من الفريزر بحوالي نص ساعة أو حسب الجو. يعني بيكون نص مجمد كده شوية، مش مجمد قوي ومش سايل قوي. أنا برضو لقيتها محتاجة كبشة شوربة تاني، طبعا بتفرق حسب نوع الملوخية اللي انت جايباها. بس كده، وهبدأ أقلب. وبعد غليان الملوخية بكون مجهزة عندي طبق فيه سمنة، وبحط له معلقة توم كبيرة وعليها رشة كزبرة زي ما احنا شايفين، وبتاخد اللون الحلو ده. وطبعا التركة المهمة جدا، بنشهق على الملوخية. وبس كده. بعد ما بنضيف التوم مش بخلي الملوخية عندي تغلي خالص، يا دوبك بلاقيها بتعمل فقاقيع كده. هنشوفها دلوقتي. وبس كده، مش محتاجة انها تغلي تاني لانها لو غلت هتسقط معاكي. تركة مهمة كمان نخلي بالنا منها، ان بعد الحركة دي كده ممنوع نغطي الملوخية. لو غطينا الملوخية بتاعتنا هتسقط معانا. زي ما احنا شايفين العرق واللون حلو جدا. يلا بقى نقدمها مع بعض. وهنجيب بولة فاضية نقدم فيها الملوخية، وزي ما احنا شايفين اللون حلو جدا والعرق كمان اكتر من روعة. وبأكد لكم اهو كمان، يا رب تكون طريقتي عجبتكم وجربوها وبالهنا والشفا.